السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنقوم في هذا الفيديو بعرض أغلى أنواع القطط في العالم. تعتبر القطط من أكثر الحيوانات الأليفة المفضلة لدى الكثير، كما يعتبرها الإسلام حيوانات طاهرة، وقد وردت أحاديث من السنة تثبت ذلك، منها قوله صلى الله عليه وسلم في حديثه عن القطط: إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين والطوافات عليكم. أولا، القط البريطاني قصير الشعر. يتميز هذا النوع من القطط بشعر قصير، وغالبا ما يتواجد في أمريكا والمملكة المتحدة. يتراوح متوسط وزنه ما بين 4 و9 كيلوغرامات، ومتوسط طوله ما بين 55 و 62 سنتيمتر. يحب أكل العظام، كما يتراوح عمره ما بين 14 عاما و20 عاما، ومتوسط سعره يبلغ $1500 أمريكي. ثانيا، القط الاسكتلندي مطوي الأذن. تتميز هذه الفصيلة بعينان مستديرتان وأذناها المطويتان إلى الأمام، وأول من اكتشفها كان ويليام روس عام 1961 قرب مزرعته، وأخذت في التطور إلى أن أصبح شكلها على ما هو عليه اليوم. يبلغ سعرها حوالي $200 أمريكي، وقد يصل إلى $3000 أمريكي. ثالثا، القط الفرعوني. تتميز هذه السلالة بعيون كبيرة، ولا تمتلك شعرا على جسدها. أما عمرها فهو قصير جدا، بحيث أنها تموت سريعا إذا لم يهتم بها صاحبها، لذا تعتبر من الفصائل النادرة بالعالم، ويتراوح سعرها ما بين 300 إلى $3000 أمريكي. رابعا، القط الروسي. وتتميز هذه الفصيلة بالحنية وحب مالكها، كما يطمح العديد من الناس خصوصا الأطفال باقتنائها، فهي تحب اللعب، ويبلغ متوسط سعرها ما بين 300 إلى $4000 أمريكي. خامسا، القط الشيرازي. تتميز هذه الفصيلة بشعرها الطويل الذي يغطي كامل جسدها، وتتواجد في دول عديدة منها أمريكا والمملكة المتحدة، ويتراوح سعرها ما بين 500 إلى $5500 أمريكي.